يا اختي بسم الله ما شاء الله الله اكبر، البدله هتاكل منك حته. بجد يا امي؟ يعني هيبه كده؟ الا هيبه، قمر يا اخواتي قمر. خير يا امي؟ حضرتك كنت عاوزه ايه؟ نبي حبيبي وانت نازل خد كيس الزباله ارميه في الخرابه اللي جنبينا، اصل الزبال يا اخويا ما بيجيش بقاله كام يوم. يعني ايه الزبال بقاله كام يوم ما بيجيش؟ ده انا احبسه. لا لا حرام عليك، ده عنده عيال صغيرين. ده انا احبسه هو والعيال الصغيرين. حرام عليك. يعني انت عايزاني انا انزل ارمي الزباله؟ بلاش تحترميني انا، احترمي البدله اللي انا لابسها. عايزاني امسك كيس اسود ولا لابس بدله بيضاء؟ خلاص احط لك الزباله في كيس ابيض. كيس ابيض؟ انت هتدلعي الزباله؟ امال يعني امك اللي تنزل ترميها؟ ايوه انت تنزلي ترميها، انت مواطنه عاديه، محدش هينتبه لك او التفت لك، انما انا وضع حساس، الناس كلها بتتفرج عليا، ولا عايزاني ابقى قدوه سيئه؟ حق عليا، عايز انضفكم، خلي الزباله قاعده لحد ما تعفنوا كلكم. يعني هي اشتكت لك؟ وقالت لك والنبي نزليني الخرابه شم شويه هوا؟ طيب ركب الزبلايط بدل ما تركبي لي الزبلايط يا امي. هدوء لو سمحت، انا قضيت اليوم مثل كل اسم الله على المتر اللي مصيطنا. والله لو في وحده قياس اكبر من متر كنت هقولها لك. يا ماما بس اللي انت بتقوليه دهوت متر ايه وبتاع ايه؟ حبيبتي ارفعي التكليف، لما يبقى في قضيه او في زبون قولي لي يا متر هتقبلها عادي، لكن احنا دلوقتي في البيت ولوحدنا وانا ابنك، يعني تقولي لي يا استاذ عمر على طول. طب خد يا استاذ عمر ارمي الزباله دي في الخرابه. خرابه؟ نهاركم اسود. ليه بقى في ايه؟ في ايه؟ ما دي نتيجه الجهل بالقانون يا استاذه. يا ست الكل، كل من يتعدى على ارض فضاء يعاقب بالحبس. طب وانا ايه اللي يطلعني فوق؟ فوق فين؟ في الفضاء. فضاء يا ماما؟ هو انت هترمي الزباله في الفضاء؟ فضاء يا ماما يعني ارض فاضيه. كل من يتعدى على ارض فاضيه غير مملوكه له يعاقب بالحبس او بغرامه 2000 جنيه. معاكي 2000 جنيه هاتيهم وارمي الزباله عادي. يا سلام يا اخويا، ادفع 2000 جنيه عشان ارمي الزباله؟ ده انا اشتري مقلب زباله بحالي. يعني انت تشتري مقلب زباله عشان ترجعي ترمي فيه الزباله وتدفعي برضه ال 2000 جنيه؟ منطق غريب قوي الصراحه. اطلعي بره يا ماما. ما انا مش واخده منكم غير المقاوحه. القضيه اللي بعدها. اعمل لي قضيه وجنحه على كيس زباله كتك القرف. انت لسه بتلفي بالكيس ده ايه؟ هتبخري بيه الشقه؟ هدوء في القاعه، هدوء. انت يا عم بطل دق، دماغنا صدعت.